past simple form. حدث تم وانتهى في زمن محدد. Present simple, infinitive, or verb plus s. الروتين والحقائق والمواعيد. Future simple, will be going to plus infinitive. حدث سوف يحدث في المستقبل عموما. Past continuous, was, were, plus thing. حدث كان مستمر في فترة معينة في الماضي. Present continuous, am, is, are, plus thing. يحدث الآن أو في المستقبل القريب أو حدث في الحاضر ومستمر في المستقبل. Future continuous will be plus thing. حدث سيكون مستمر في فترة معينة في المستقبل أو سيكون مستمر في المستقبل ثم يقطعه حدث آخر. Past perfect, had, plus past participle. حدثين، الأول ماضي تام والثاني ماضي بسيط. Present perfect, have, has, plus past participle. حدث منذ قليل أو في الماضي البعيد في زمن غير محدد. Future perfect will have plus past participle. حدثين، الأول مستقبل تام والثاني مضارع بسيط. Past perfect continuous, had, plus, been, plus, thing. حدث كان مستمر في الماضي. Present perfect continuous, have, has, plus, been, plus, thing. حدث بدأ في الماضي ومستمر في الحاضر والمستقبل. Future perfect continuous will have been plus thing. حدث بدأ في الماضي أو الحاضر ويستمر حتى وقت محدد في المستقبل وربما يستمر بعده.